السلام عليكم la famille، كنتمنى اموركم تكون بخير. اليوم غادي تشوفوا معايا واحد التجربة في نابولي. اول مرة غادي نسوق في نابولي، كانت عندي الخدمة وسط centro ديال نابولي. راه ما يمكنش، واحد النهار داز شوية ماشي قاصح ولكن كان فيه stress بزاف، لحقاش في نابولي راه ما يمكنش les سوقان كيسوقوا. الا ما كنتيش فايت في المغرب، كنتي كتسوق في كازا وعارف الزحام وداك الشيء، راه ما يمكنش غادي تقدر دير شي accident ولا شي حاجه، الله يستر. لحقاش راه بزاف راه ما كيحترموش كاع قوانين، ما عندهمش شي حاجة سميتها قوانين السير. بحال هنايا دابا شو غادي يخرج ليا هذا الموتور، ما عرفتوش فين كان، مين خرج الله اعلم. هاد المراة هادي دايرة بحال ما كايناش كاع ال rotonde، بحال ما كايناش الرومبا، وشافتني ودورت وجهها لهي وزادت ما على بالهاش. راه واحد النهار داز راه ما يمكنش، ولكن واخا هكاك حاولنا نداركوا الامور وداز كلشي بخير. اما بالنسبة للماطر راه ما يمكنش، شو شحال ديال الماطر كيخرج لك في الطريق ديالك، الموتور ما على بالوش الطريق ديالك وكيخرج عندك، وزائد مبلاصين الطوموبيلات حداك من الجهة الاخرى، ما عندكش كي دير. واحد الوقيته راه صافي راه سخط ديال بصح، ما يمكنش، ما تيحترموش قوانين السير عندهم هما عادي. واخا الطريق ديالك هذا مبلاصي عرض، هذا مبلاصي عرض، ما عرفتوش شنو كان بغى يدير ولكن مبلاصي عرض. المهم هو يقضي داكشي اللي بغاة، هو اللي وراه واللي قدامه ما على بالوش، صافي ما على بالوش. اكثرية الماطر عندهم راه ما يمكنش، ما كيحترمش كاع انه الطريق ديالك ولا كيعرف هو يدوز وصافي. النهار شوية قاصه هنا، وصلت للبلاصه فين خاصني نخوي، كان خاصني ندخل هنايا. دابا المشكلة هنايا خاصك تدخل marche arrière، خاصك تخوي السلعة من اللور، خاصك تدخل marche arrière، وما بغاوش. واحد ولد الحرام كان ورايا هنايا، بغيت ندور والله ما عطاني الطريق، ما خلانيش. تصدق داير بناقص كاع، قلت غنزيد حتى لقدام وعاد نرجع من الجهة الاخرى. قلت لي زيد خليني ندخل، قال لي لا، بهاد العبارة قال لك لا ما نخليكش تدخل، ما على بالوش. صافي وصدقت زيد حتى القدام، غادي نمشي دابا حتى القدام باش نجيب الدورة. هنا لقيت شوية اتساع باش نجيب الدورة ديالي ونرجع عاد نحاول ندخل marche arrière، حيت من الجهة الاخرى غادي تكون الطريق ديالي، غادي نقدر نبلوكي شوية باش ندخل. والو ما تيعطيوكش الطريق، زعما تطلب شي واحد ولا في نابولي ما تيعقلوش عليكم، ما تعرفوش شي حاجة سميتها المساعدة. صافي عاد رجعت هنايا، لقيت السيدة كتسنى فيا اللي مكلفة بهذيك البلاصة فين نخويا فيلا، واحد الفيلا خصني نخوي فيها شي حوايج. المشكلة تا هما في ديك الفيلا ما بين الدخلة ديال الباب والباب ديال الفيلا كاين غير شوية ديال الاتساع، شوية ديال الاتساع ما كافيش. وقالت لك لا راه ما خاصكش تخوي غير في هذا الباب هنا الفوقاني، قالت لك خاصك تهبط حتى la cave تحت، خاصك تهبط marche arrière حتى la cave تحت باش تخوي. والله الا دوزنا واحد النهار شوية صعيب ديال بصح، ولكن المهم دازت الامور بخير. هنا صافي دخلت وبديت غادي راجع marche arrière، وهي كانت حدايا، حقاش كاينين واحد اللعيبات خارجين اللي كيحبسوا الباب، واحد اللعيبات خارجين، بقات واقفة حدايا حيت غادي نقيسهم. هي اللي قالت لي قيداتني واحد شوية، حيت ما كاينش المشكلة، ما كاينش l'espace. هو دابا فاش غادي نرجع غادي يبان لكم بلي راه ما كاينش l'espace باش ترجع حتى الباب اللوراني غادي تقيس، خاصك ضروري تبقى تزيد شوية وترجع، تزيد شوية وترجع. ولكن راه كانت واحد التجربة ما يمكنش. نابولي انا اول مرة غادي نشوف النابوليطانيين وما كيحترموش شي حاجة قوانين السير، الضو الحمار شي حاجة بحال هكا ما على بالهمش هما صافي. وصل هو للطريق خاصو يزيد وصافي خاصو يدوز شي حاجة stop ولا الضو الاحمر والضو الخضر، داكشي عندهم اشاعة ما يمكنش. الام والله تعالى الطاليان، هادشي غير في الجنوب، هادشي غير في نابولي الجنوب لتحت من نابولي تيحترموا شوية. نابولي بالضبط ما كيحترموش قوانين السير، اما في الشمال لا، في الشمال تيحترموا قوانين السير، الطريق ديالك ديالك، ما ديالكش ما ديالكش. صافي هنايا عاد هبطت راني غادي هابط مزيان، رجعت marche arrière وخويت السلعة ودازت الامور بخير. اخوان وما تنساوناش ديروا واحد j'aime و commentaire، خليونا شي commentaire على شي واحد فايت سايق هنايا في نابولي، يقول لنا كيفاش داز النهار ديالو، ولا بالنسبة للناس اللي في كازا واش بحال هكا ولا كاين شوية الفرق. وفعلوا ديك abonner، ديروا معنا abonner، والله يرحم الوالدين، وشكرا، وكنتمنى لكم شي التوفيق والله ييسر الامور للجميع.